السلام خوتي المسلمين، خواتاتي المسلمين خارج المغرب وداخل المغرب. انا اليوم غادي نحكي لكم على قصتي باختصار. انايا واحد الولد سميتو معاذ من كازا، قال لي غادي نعاونك. هدرت معاه في الفيس وقال لي هو عنده قناة، قال لي غادي نعاونك، الله يرحم له الوالدين. وطلبته وترجيته باش يرمي ليا هذا الفيديو، وانا غنعاود باختصار باش يترمالو الفيديو دغيا باش ما يجيش طويل. واليوم غنعاود لكم على قصتي. انايا كنت عايشه مزيان مع ماما خديجة، سميتها خديجة الفريدي، كانت هي فرمليه، كانت خدامه في clinique الشامي، وهي كانت بعقلها ما فيها حتى شي حاجة، وكانت بصحيحتها وكانت لاباس. واحد النهيراتي وهي كانت باغا كانت حامله، وهي لالا عطاتها واحد العشوب في وسط الزلافه، وانا شفتهم بعينيا وشتا بان عطاتهم لها. فاش عطاتهم لها جاها الحريق مسكينه، صافي مشات للطبيب، مشات باش تولد، صافي هذيك فقدت الذاكرة، ما بقاتش عاقلة على حتى شي حاجة. من بعد جابوها مسكينه وحطوها في واحد السبلي، وبقاو كيطرقوا عليها وكيخليوها تما، ما كيهضروا معاها ما حتى شي حاجة. بقات فيا مسكينه، يا حرموني من امي، الله ياخذ فيها الله ياخذ فيهم الحق، الله حرموني من امي وحرموني من طفولتي وحرموني من كل شيء، الله ياخذ فيهم الحق، الله ياخذ فيهم الحق. انا يا كنت عايشه بخير، من بعد ما مشات امي ما بقيت عايشه لا بخير لا حتى شي حاجة، صافي هي هذيك. بقيت عايشه مع لالا كتخرج، عمي كيجي عندي دائما، كيبقى يمارس عليا دائما، صافي هي هذيك. بقيت عايشه هكاك، بقيت عايشه معذبة، ما نقدر لا نهضر لا حتى شي حاجة، حتى هو كيضربني ودائما كيمارس عليا دائما، وما نقدرش نهضر، واخا كنبكي كيسقني. انا اللي كنت حاسه بداكشي، حتى انا اللي وقع عليا. انا داك الساعات واحد النهار وشدني وبرك عليا بزاف، تسال ليا الدم، غوت، سمعتني امي اللي بسبلي، بقيت كتقول لهم طلقوا لي بنتي، طلقوا لي بنتي، كتحرقوها لي. صافي هذيك جات لالا، هبطني عندها، جات لالا لقاتني هكاك، لقاتني مازال بالدم. قالت لي مالك انتي يا بنت الحرام؟ وقلت لها لالا شوفي عمي شنو دار ليا. قالت لي طلع اجي لهنا بنت الحرام. بقات كتقول لها ماما شوفي راه فلقها. جات قالت لها انتي سكتي، وزات لها هاد الكراطه وعطاتها مسكينه البيها على الراس، حيتاش ما عندهاش القلب. صافي هذيك جراتني انايا، ماما ما عرفتهاش واش ماتت ولا شنو وقع لها، جراتني وطلعتني الفوق، بدات كتقرصني بالقط اللي ربطات لي يديا وفمي، وبدات كتقرصني بالقاط اللي كيزيرو به الكوكوت اللي ما كيكونش عندها الراس ديالها. فاش سالات قالت لي الا قلتي شي واحد نقطع لك لسانك، وغلات الماء فوق البوطه وطرتوني في البانيو، وقالت لي ودارت فيه ما عرفتش سنيده ولا الملحة ولا ما شنو داكشي، وقالت لي هاكي غسلي بنت الحرام، غسلي. ولا وفاش قالت لي الا قلتي شي واحد نقطع لك لسانك، ما قدرت نقول حتى شي واحد، وانا باقا صغيرة وما حسيتش بيا. صافي هي هذيك، ما قدرت نقول لا با لا حتى شي واحد. من بعد با تزوج، ماين ماما داتها تعيش معاها. صافي هي هذيك تزوج بابا. جيت عند هاد مرات بابا هادي، قلت لها خالتي ها شنو وقع لي، ما قدرت نقول حتى شي واحد. قلت لها خالتي ها شنو وقع لي، جات هي قالتها لبابا وهزوني وداوني لعند لالا. جات لالا قلت لها شوفي انتيا دخلي سوق راسك وجمعي وطوي هادشي. الدري كان صغير والدريه كانت صغيرة، حنا جمعنا وطوينا هادشي. ماما خافت، مرات بابا غابت ورجعت اللور. قلت لها حقك عند الله. داتني معاها للدار، بقيت هكاك عايشه معاها مزيانه، واكله شاربه، ما خصني حتى شي خير. واحد النهيراتي انا كنت مهرسه، ما عنديش كي ندير حتى ندافع على راسي. ماما عندها واحد الديور كتكريهم، كرات السفلي. واحد المراة عندها جوج دراري حماق، وولد بعقلو، كرات لهم الدار. صافي هي هذيك بقاو فتحوا الباب، جات ماما قالت لها ما تبقاوش تفتحوا الباب، راه هو. راه ما عنديش منين نجيب. جات هي قالت لها داك المراه، قالت لها بقيت تقولي لبنتك تهود وتغوت عليهم، راه هما يخافوا منها. صافي هي هذيك. انا بقيت كنهود نغوت عليهم. واحد النهار ما كانتش ماما وما كانتش ماين داك الولد باش نغوت على داك الدراري، لقيت الدري اللي بعقله هو اللي كيزدح الباب، شدني ودخلني بالسيف عليا، ما عنده هو كبر مني، شدني ودخلني بالسيف عليا وطرق عليا الباب. في الاخر شدني واغتصبني، ما ساليش الدم. في التالي شدني جبد واحد، انا حسب لي جبد جنويه، هو جبد خيزويه ودار عليا من الطبور ديالي. صافي هي هذيك، تبعني من باب برا. بديت كنصوني بقوة الخلع، قال لي قلت شي واحد نوري قوة الخلع. بديت كنصوني في الصونيطات كاملين، جاوبتني واحد المراه ودات عندي، قالت لي ما قلت لها شنو طرالي، تمينا طالعين انا وياها باش تجيب جلابتها. صافي هي هادي، قلت لها تم داخله ماين داك الولد وواحد الراجل تبعها. صافي تمينا هو ديال انا وياها فشنا هذيك، قلت لها شنو واقع ماين داك الولد، قلت لها شوفي راه ولدك شنو دار لها، مشيو للبوليس. قلت لها ماين داك الولد سترينا سترينا سترينا. جات هذيك المراه كتقول والله تمشي للبوليس، وهي دخلات ماما لقات ديك الفضيحه تما، هي رمات الصخره من يديها. صافي هي هذيك، شافتني هكا قلبوني في الدروج انا وداك الجاره، قلبوني لقاوني مازال هكاك، مازال الدم فيا. صافي عيطوا لبا، وداني المركب، داوني الكوثر مورا، داوني عند واحد الطبيبه وداوني المركب. صافي بقيت هكاك، جاو عندي البوليس داروا لي سكانيرات، لقاو عندي بصح هذيك، بقات ليا تما بالتبيع حتى الغد داروا ليا العمليه. جاو عندي البوليس ديك الساعات عاودت لهم ديال عمي وديال الجار، حيت ما عنديش من نقولها، عاودت لهم ديال عمي وديال الجار وديال لاله قرصتني باللقاط. صافي هي هذيك، بقيت هكاك. صافي داوني الخيريه. المهم باش ما نطولش الفيديو، داوني الخيريه. من بعد مرات بابا خرجتني من الخيريه. انا دابا واقفه معايا دابا واحد الجمعيه، واخا داك الولد عطاوه عام ومو شهرين حتى شطات الجاره 100 درهم، قالت لها ما تشهديش. وداك الولد عطاوه عام وعمي عطاوه براءه، هو ولا اللي تعداو عليا بزاف عطاوه براءه. واش ما كاينش الطبيب اللي يقلبني؟ ما كاينش الطبيب اللي يقلبني ويشوف لي فوقاش مغتصبه وفوقاش مقروصه بالقاط؟ انا دابا ما عنديش اللي يوقف معايا غير هاد الدري هذا اللي سميتو معاد من كازا، عنده قناه. رغبتو وطلبتو باش صوب لي هاد الفيديو، وانا كنرحم ليه الوالدين، الله يعطيه ربي ما تمنى في الدنيا وفي الاخره. وكيجي ولاد الناس بحالو، الله يرحم ليه الوالدين، وربي اللي غيجازيه وربي اللي غادي يعطيه ما تمنى. انا كنطلب له من قلبي يعطيه ربي ما تمنى. انا يا راه كنطلبها له من قلبي. سميتو معاد، عنده قناه من كازا، هو اللي وقف معايا، الله يرحم ليه الوالدين. وانايا دابا الله يرحم لكم الوالدين، بارطاجيو معكم هذا الفيديو، الله يخلي لكم صحيحتكم، راه ربي اللي غادي يجازيكم، الله يرحم لكم الوالدين. انايا الفيديوهات ديالي كنبقى نديرهم في سميتو في الفيس، كنرمي على الله، ما كنعرفش، انا ما كنعرفش، كنبقى نرمي، كيبقاو يحرقوا ليا الفيديوهات، كيحرقوا ليا الفيديوهات وكنولي نعاود عاوتاني كيحرقوهم ليا. انا ما كنعرفش، انا ما عنديش اللي يوقف معايا، حتى شكون كانت امي اللي غادي توقف معايا، كرة هي غوتات وغوتات في المحكمة وكرة عطاوني حقي، ولكني ما عنديش امي، عندي الله، والله هو كل شيء، الله هو با، الله هو امي، والله هو كل شيء. مرات با مسكينة هي واقفة معايا، ولكني نقولوا لها انت ماشي ولي امرها. انا واقفة معايا دابا واحد الجمعية، واقفة معايا واحد الجمعية سميتو دارت لي محامي ودارت لي طبيب. وانايا دابا كنطلبكم يبارطاجيو معكم، الله يرحم لكم الوالدين. وانايا رانا ساكنه في فاس، زنقة ليبيريا ورقم دار 8، وانا نقول لكم النمره ديالي. وانايا عندي 13 عام، فعمري 13 عام، خالقه في 2007 30/8، وعندي 13 عام. انا نقول لكم النمره ديالي انايا ديال التليفون ديالي، انا نقول لكم بالوحده حتى ما كنعرفش، 0620272451. سميتي ايمان، ها هي. الله يرحم لكم الوالدين. الله يخلي لكم صحاحتكم، الله يرحم لكم الوالدين، ربي الله يجازيكم، الله يرحم لكم الوالدين. راه ربي راه كبير، وربي راه كيشوف كلشي، وربي راه حاس بيا، ربي راه حاس بيا، وانايا رانا مظلومة في حقي وما بغاوش يعطيوني حقي، وقلبي راه هو مجروح بزاف بزاف، حتى شي واحد ما بغى يحس بيا، وانايا راه ما كرهتش نموت ونرتاح من هاد الدنيا. صافي عييت، تخنقت بزاف، حيت من نهار اللي حليت عيني وانا كنشوف فيه العذاب، ما شفت حتى شي حاجة زوينه. الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين اخوتي، الله يرحم لكم الوالدين. بارطاجيو معكم هذا الفيديو. اخويا معاذ الله يرحم لك الوالدين، وشكرا بزاف على هذا الفيديو اللي حيتاش هو اللي بغى يعاوني ورميهم ليا في شي وقيله في شي يوتيوب، في اليوتيوب قال لي رميهم لك في اليوتيوب وفي شي حاجة انا ما كنعرفش، انا كنبقى نرمي كيحرقوا ليا الفيديوهات، ولكن ربي دابا يحرقوهم في جهنم، الله ياخذ فيهم الحق. يلا الله يعاون، وشكرا بزاف.